السلام عليكم، مرحبا بكم معايا على قناة وصفات اقتصادية مع بشرى. اقتراح اليوم ما غاديش نقدم لكم وصفة بالطبخ، ولكن غادي نقدم لكم وصفة خاصة بالسعال او الكحبة اللي كيعانيو منها بزاف ديال الناس في هذه الفترة. غنحتاجوها، يعني وصفة صحية، بمواد طبيعيه. كنحتاجو للتحضير ديالها العسل الحر واللفت النوع اللي كيكون، هذا النوع اللي كيكون بحال الفجل، كيكون ابيض مدور والراس ديالو موف اولا حجري فيولي. كناخدو حبه كبيره وكناخدو واحد الزليفه، وغنحتاجو العسل الحر. من الاحسن العسل الحر، لما كانش نوفر لكم كديروا اي عسل عندكم، وممكن الا ما كانش عندكم لا اي نوع ديال العسل ممكن ديروا سكر كلاصي، يعني سكر ثقيل، ولكن كيبقى العسل الحر احسن. كناخدو ديك الحبه ديال اللفت بعد ما كنكونوا غسلناها مزيان ونشفناها من الماء. كندوزو ناخدو واحد الموس ولا سكين يكون ماضي، وكنحيدو ليها الراس ديالها واحد الطريبيش بهذا الشكل. وغادي ندوزو نخويوها بحال باغي نعمرو الخضر. هنا في الاول انا غادي نخويها بالموس، ممكن تخويوها بالموس وممكن بالملعقه، المهم غير كتحاولوا معاها غير بشويه حتى كتخوى. كتحاولوا تخويوها مزيان من داك اللب، كتخليو غير شي شويه ديال اللب شاد في القشر، لان هي كتطلق الماء. غادي نعمروها بالعسل، وغادي داك اللفت يعني يتفاعل مع داك العسل، وغادي يولي لينا على شكل يعني سائل مطلوق، ما غاديش يبقى العسل خاتر. هنا غادي نخويها مزيان كي تشوفوا معايا بالموس، وغادي نوريكم حتى الملعقه ممكن حتى هي تخدموها وتخويو بها حتى كتحصلوا على يعني اللفتة تكون خاوية من الداخل. من بعد كندوزو نحطوها فوق ديك الزليفة باش ندوزو نديرو ليها العسل. ضروري ديروه فوق شي زلافة، لان ملي داك اللفت كيتفاعل مع العسل يعني كيطلق الماء ديالو، كتعمر ديك اللفتة وكيمشي مع الجوانب. نديروها فوق شي لفتة باش داك، فوق شي زليفة عفوا، باش داك السائل اللي تخوى غيتخوى في وسط الزلافة ونستافدو منه. هنا راه بالنسبة للعسل كديروها ما تعمروهاش بزاف، كتهز لينا على حسب اللفتة الحجم ديالها، ما بين ملعقة ونصف إلى ملعقتين كنعمروها. وكنغطيوها بداك الطريبيش، كنحطوها في بلاكار عادي ونخليوها تبات ليله كامله، لان غادي نستعملوها من الصباح للصباح. صافي، هنا خليتها ليله كامله كي كتشوفوا معايا، راه بحال كتدبال كتلوى. كي كتشوفوا داك يعني العسل مع يعني الماء ديال اللفت ولا سائل. هنا غادي ندوزو ناخذ واحد الاناء، من الاحسن يكون زجاجي، وكنحطها فيها لان غادي نغطيوها وغادي نحتفظ بها. هاد اللفته كنستعملوها لمده ديال 3 ايام. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، بالنسبه للوليدات اللي قل من 6 سنين كنعطيوهم معلقه صغيره كل صباح على الريق قبل الفطور، وللكبار كناخدو معلقه كبيره على الريق. يعني راه في 3 ايام كنعاودو نجدوها. كتليق للكحبه بزاف والحساسيه الصحيه، وكتعرفوا العسل الحر راه مفيد لينا ولوليداتنا. كنتمنى تنال اعجابكم الفكره وتفيدكم. وما تنساوش دائما الى عجبتكم الفكره تبارطاجيوها مع الاهل والاحباب باش تعم الفائده. إذا عندكم اي سؤال او استفسار خليوه في التعاليق. كنشكركم بزاف، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله باذن الله تعالى.